هادي السلام عليكم البنات، هادي راه فلفله bio. هادي ديالها، هادي راه دابا تنجيبو الزريعه، نجيب الزريعه من بحال دابا درنا بيتزا ولا درنا سميتو، درنا طاجين بالفلفله، كناخدو ديك الزريعه وترميوها في سميتو، تنديروها في الماء، كان سميتو كبو عليها، كنبقاو نسقيوها حتى كتولي بحال هكا، كتعطينا هادي، كتعطينا فلفله bio. هانتوما كيف ما كتشوفوها، شوف تبارك الله راه bio زوينة غزاله. هانتوما بلا دوا بلا حتى شي حاجة. كاين هذيك المكوره حتى هي زوينه، شفتوها كيف ما كتشوفوا، هي وراهي الاخرى حتى هي، شتيها راه هي مدرقه بهذا بالورق كيف ما شفتوها، تزرع شي كاينه كتشوفوها الزريعات. هذا بسباس، هذا كرافس تاع الزبل، دار الزريعه اللي تا هو بسباس كيف ما كتشوفوا. هذا ازير ان شاء الله، ولا ان شاء الله غادي ندير منه شي وصفه. الشعر كيليق الشعر زوين مازال، هذا باقي يلاه زرعناه هنا في المحابق، يمكن ديروا معاه في عام حبقات وتنوض لكم الفلفله. عاية ديال المحبق كتجي شوية صغيرة كتكرف، اما هذه ديال التراب، التراب كتجي زوينة بحال هكا تبارك الله. راه bio فيه لا دابا حتى شي حاجة، غزاله كتحمق والله. الا كتجي بنينه، كتجي مختلفة، كتجي فيها واحد الريحة واعرة، الا كتجي فيها واحد الريحة واعرة. حتى هنا النعناع كنا كنقطعو منه هنا في اليوم، حتى هو كنا كنقطعو منه في رمضان، كنا كنشربو منه اتاي. الكرافس والربيع راه كاينهم داكشي ديال هذيك يلاه كيتزرع كينوضو. هادو قطعناهم حيت كثروا بزاف شي بلاصة بقات كناكلو منه، كنديرو منهم الحريره في رمضان، شتي من الحريره في رمضان ان شاء الله. راه مصبلو ديرو الزريعه تاني وغادي ينوضو هما الربيع والمعدنوس. هادي مطيشه شتيها هي تبارك الله حتى هي bio، كنلوحها الزريعه ديالها كتنوض، الزريعه ديالها وكتنوض، شتي شتي راهي كاينه هي تاني، كتعطيها تبارك الله ما كتخسرش تبارك الله. وصلنا بها bio كتجي ما كتخسرش، هادي ما كتخماج ما حتى شي حاجة، كتبقى زوينة. هادي aloe vera شتي حتى هي زوينة، راه فيها نوع بزاف، راه معاد فيها 250 نوع. شتي كي دايرة حتى هي، راه كتجي للشعر وكتجي وصفات للوجه، داخله في التجميل حتى هي، كنسقيوها وداكشي حيت هي ما كتبغيش الماء بزاف. الشعر زوين، كتبغيش هي الماء بزاف، غير كتجي الشعر وكتجي الوجه، داخله في وصفات وداخله حتى كيشربوها حتى الناس، كيعالجوا بها بزاف د الحوايج، بزاف د الامراض. هذه السمية كانت عندنا وتقطعات، ماتت لينا. دابا يلاه درنا زرعنا هاد المحابق صغيور، كنتمناو يعني يشد. هذه حتى هي يا محابق فيها ما عرفتهاش. هذه نخله صغيرة، هذه حتى هي نبته كتنوض، كتعيش في هذا، كتعيش في الظل هي. وهذه سميتها شتا كيفاش دايرة، هذه حتى هي كتعيش في الظل، الا تعرضت للشمس كتموت. كديرها في المحابق، كديرها في الديور، في الفيلات. شتا كيفاش دايرة كتجي زوينة. هاي ان شاء الله الفلفله كيفاش هي، فلفله حارة هادي، عرفتيها حارة بزاف. شتي كي دايرة، هادي حتى هي bio طبيعية، يعني حتى اللي بغا يديرها في يرقدها، هادي اللي تيديروا واقيلا في البواط يمكن. هانتي شتي كي دايرة ما شاء الله، غزاله غزاله. شتي كي دايرة، ها هادشي راه عام من في الدار، عام حال بقات في الدار، عندنا شوية ديال الجرده صغيرة هي اللي كنديروها. شتي المحبق ديالها هي هادي، وقت سيدنا موسى تموت عاوتاني نزرعوها. هاي شتي، ولكن راه حارة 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 كيف ما كتشوفوا، حارة بزاف. اللي كيعجبو الحار اصلح ليه هادي. هادي سميتها هي هادي نبسه، وهادي اللي كاينه هنا اناناس زرعناها في المحبق، هي ما كبراتش حيت المحبق الزرع ديال هذا ديال المحبق ما تيكبرش بزاف، ماشي بحال الزرع الاخر تيكون في الارض. يعني ماشي ضروري الانسان يكون عنده ارض كثيرة باش يزرع، باش هادي، باش يدير سميتو. راه تكون عندك غير شويه، يكون عندك محابق، يعني ديري، تحاولي يعني تديري شوية المحابق تشوفيهم مزيانين. هادو محيبقات، النبتة هي زوينه. هادي حتى هي بحال اللوايه، كتنوض في الظل، هادي ما كتبغيش الشمس. حتى هاد النبتة، هاد النبتة ما كتبغيش الشمس، كتبغيو الظل شويه، يعني ما تحطوش بزاف. هاهي الاخرى، هو المحبق الاخر كيف ما كتشوفوا. هو هادي حتى هي فلفله، هادي حتى هي فلفله، هادي بدات كتكرم ولكن غادي تنوض ان شاء الله. هادي شجيرات كيف ما كتشوفوا، هما محيبقات هنايا. هنا هادو حتى هما محيبقات كيف ما كتشوفوا. هادي لويزا يلا زرعناها، يلا جبناها، باقي ربي ما تزرعاتش، يلا جبناها باش نزرعوها. يعني نتمنى يعني يا ربي تصدق لينا، راه زوينة. هاي الشي كيما كنسقيتها البارح، حيت ما غنسقيهم حتى كيبرد الحال. الا كانت الصهد ما تيديرهم الماء، ما تيبغيش الشمس، يعني الزرع ما كيبغيش يتسقى في الشمس، تيموت. ما تعطيش الماء بزاف باش ما يتزواش. هذا رمان، شي ما راه كتخرج. هادي ما تديرش لينا رمان، واخا كديرو صغيور، كديرو حار. شي اي كيف ما كتشوفوا. هاي شتي من هاو تاني دوك الحبقات النباتات، ها بقاو مسبقين بين الدنيا. هادي شجيرة كانت عندنا، هادي كانت كبرات لينا بزاف وحيدناها لان غادي تدخل تحت الدار تهز لينا الحيط. هادي حتى هي نبتة، حتى هي كتعيش في الظل. وهادي حتى هي، وهادي النخلة كما كتشوفوا. هاي كنسقيها، كنكب عليها الماء. شتي كيف ما كتشوفوا شجيرات، داكشي على قد الحال صافي، باش ما تشوفيش الحيوط وما تشوفيش. يعني كتشوفوا هادي الرمانه اللي دايرة مع مالها، ما كان خصها الدواء ولا تلقام ولا ما شنو. هي الناس اللي خصنا نسولو، الناس اللي كيفهموا في هادشي، اولا نجيبو وحده جديدة كيف ما كتشوفوا. هادي حتى هي تاع سميتها فلفله حارة. اللي كيبغيو الشمس بزاف، لا تعرضوا للشمس بزاف كيديروا بحال كيتحرقوا، حيت ما كاينش ما كيعيش في الشمس، كيعيش في الظل. كونوا ديكورات فضة مزيلات، وكاين اللي كيديرهم من عندهم بارطمات كبارين وداكشي كيحطوهم فيهم. هاك كتشوف الاناناسه مع المحبق ما دارتش لينا، بقات تما هكاك. الفلفل عزيز عليه، الفلفله حريزه هادي. هما تبارك الله من بعد ما كبروا تبارك الله، بعد ما تقطعوا داك النهار هما كبروا ان شاء الله. شكرا بالله. تبارك الله هما كبروا، تبارك الله الفلفله حمارت. تبارك الله حمارت. شو هادي شحال حاطه تبارك الله. هاد الشي راه الزرعه، هي الزرعه هنايا هاديك كتنوض بحال هكا، والسلاوي يلا كينوض كيف ما كتشوفوا، السلاوي يلا كينوض، نعناع هو ناض. ها هي الاخرى ثاني، الفلفله الاخرى، الفلفله الاخرى ها هي هنايا، هي الاخرى حتى هي. تبارك الله تبارك الله، ها هي. تبارك الله ها هي كتشوفوا الاخرى كتحطها. تبارك الله طايحة الارض، تبارك الله يا اختي. وهادي مطيشه اخرى حتى هي كتنوض، وهادي مطيشه هي كتحط كما كتشوفوا. هي.